مساء الخير، كيف حالكم؟ راح أطبخ في قدر الضغط أسرع بامية مسبكة. راح نبدأ أول حاجة نحط الزيت. بسم الله. طبعا شغلت القدر الضغط على خيار الدجاج لأنه أبغى يكون أقل من 20 دقيقة، مو خيار اللحم، لأنه أبغى أوازن بين طبخ البامية مع اللحمة. ما أبغى اللحمة تنهري والبامية لسه ما استوت. نحط عليها بصل. الإدامات كل ما كان البصل فيها كده كميته كويسة وتكشنيه كويس، كل ما يطلع الإدام مسبك. البصل أبغاه يذبل، ما أبغاه يحمر عشان لا يتغير طعم المرق. لو انت تحبي طعم البصل مرة قوي حمر البصل. بعد ما دبل البصل راح أحط توم مفروم كمية كده كويسة. دحين نضيف اللحم. عندنا لحم غنم، بسم الله. وتقدروا تستخدموا البقري كمان، في ناس يحبوا البامية مع لحم البقر. نقلقل اللحم مع البصل والثوم شوية لين يتغير لونه. الإدام عشان يكون مسبك كل ما كشنتيه وقلقلتيه أكتر كل ما صار طعمه ألذ. الحين راح أحط معجون طماطم أقلقلها شوية مع اللحمة. دائما أصور لكم البامية اللي باللبن، اللي فيها بهارات وفيها زعفران يعني كده. هذه لا، هذه الكلاسيكية العادية حقت ستي وستك، اللي هي بهارات خفيفة ما فيها لبن. في ناس نفسها هي البسيطة دي يحطوا لها لبن. الحين راح نحط عصير طماطم. بسم الله. هذه زي طريقة ستي، الله يديها العافية إن شاء الله. طيب سر رقم، ما أدري رقم كم، مهم عشان تطلع مرقتك مسبكة لأي إيدام. حاولي إنه الطماطم تكون بدون قشر، يعني إنك تقشري الطماطماية حقتك، يعني إنك تستخدمي زي ما أنا سويت طماطم معلبة تكون مقشرة وبس، تعصريها وتحطيها، تطلع مرقتك مسبكة أكتر من اللي تعصريها بقشرها. زي كده حسيبها تتسبك بهدوء عشان أبغى الطماطم والصلصة والبصل وكده يتظبط. كيف أخلي النار هادية؟ لأنه طبعا معروف في قدر الضغط الحرارة واحدة. فأنا الحين حطيته على خير الدجاج. طيب بس راح نحطه على خير التسخين، نعمل إلغاء أول بعدين نرجع نضغطه تاني يصير تسخين، تقوم النار تهدى وتتسبك الطماطم على راحتها. بس خلاص تتسبك، راح نرجع نحط خيار الدجاج مرة تانية ونضغط القدر. خلاص مرقتي تسبكت. شغلت القدر على 13 دقيقة. ترى ما يفرق دجاج لحم سمك أي شيء، مهم يكون 13 دقيقة إلى 15 دقيقة. ونضيف موية حارة وفي الإدامات انتبهوا ما تكتروا موية، الموية تكون مرة قليل عشان يطلع كمان المرقة نفسها تكون خاثرة ما تكون مفروطة. الموية الكتير تخلي المرق يصير مفروط، فهو إدام مو شوربة. خلاص خلصت 13 دقيقة. الحين راح أرجع أحطها كمان 13 دقيقة. شوفوا كيف المرقة كيف مظبوطة وقوامها حلو. الحين راح أحط البهارات حقتي. بما إنه اللحمة قربت تستوي، عندي ملح، كمون، كزبرة ناشفة وفلفل أسود. كمان نحط البامية حقتي مفرزنة اللي تكون حجمها مرة صغير. طيب في ناس تحط كربونات صوديوم، ستي ما تحط الصراحة، بس أنا الحين بفكر أحط أجرب. يقولوا إنه تفضل البامية بحبتها وما تسود، تفضل خضرة كده مزهزهة. فراح أجرب أحط كربونات صوديوم. يعني عندي مرة نقطة صغيرة، لا تكتروها عشان تمرر لما تكتر. نشوف نجرب. يلا راح أضغط القدر وأرجع لكم بعد ما يخلص إن شاء الله.
متابعيني القديمين من زمان يعرفوا اني انا ما في حياتي جربت اطبخ في قدر ضغط في حياتي، ومن يوم ما جربت قدر الضغط الكهرباء وانا معلقة عليه ما بعتق. وحتى الدادة عندي تقول لي مدام خلاص اطلع لك بريشر كوكر انك تطبخي فيه كده على طول، حتى هي استسهلته. كنت اخاف لو تشوفوا دي الصفيرة كيف افتحها، اجيب ملعقة خشب طويلة ومن بعيد وارفعها واشرد. مرة ترى ما تتخيلوا قد ايه اخاف من قدر الضغط. دحين بيدي افتحه بيدي وما شاء الله اموري صارت تنبتيك. واستوت البامية مع لحمتي، استووا كلهم مع بعض ومسبكة كمان. دحين بقرا التعليقات لما قلت انه كربونات الصوديوم تخليها ما تتفكك وتفضل خضرة. في ناس قالوا حطي سكر، في ناس قالوا حطي عصرة ليمون، كل شخص عنده طريقة. طيب وراح نحط كمان كزبرة مفرومة، انا احب احطها في الاخير الصراحة، ما احبها تنطبخ من البداية، واحبها كتير تكون. وخلصنا طبختنا وبالعافية. شوفوا بالله ما شاء الله تبارك الله المرق كيف مسبك وتقيل ومو موية موية. انا احب البامية زي كده، عشان كده قلت لكم الاسرار حقت الادامات. في واحدة الله يذكرها بالخير ناسي اسمها الصراحة، من متابعاتي من سنين، هي تقول لي الإدام ما يزبط معاي، الإدام دائما مفروض الإدام. إن شاء الله تكون تشوف اليوم السنابات وكل أنواع الإدامات في العالم تزبط معاكي لو عملتي هذه الطريقة.